اليوم جبت لكم recette بالعبر كاس تاي. كما راكم تشوفوا صنعت لي شحال من حبه، قد ما شربوا وليداتي القهوه. En tous les cas les madeleines كيما l'éponge بنان وهشاش. انا ما كبرتش الحبات وها صحيح، بصح خرجت حيه واحدة اخرى روعه. ولا décoration كما كتشوفوا ثاني marbré، خرجوا marbré. انا صغرتهم ومن بعد شوي كبرتهم، ساعة اللي يكبروا مليح حبه madeleine نيشان. La prochaine fois ان شاء الله. نبداو بسم الله. درت premièrement، سمحوا لي، السلام عليكم، كي راكم؟ J'espère que vous allez bien. بديت premièrement درت les madeleines، les cassettes، حطيتهم في des moules، صغرتهم les moules هنا، صغرتهم بالبزاف. العبار بديناهم قلت لك بكاس تاع اتاي، كاس صغير تاع اتاي فرينه، معاها نص كاس زيت. شوفي شفت la quantité ما امنتش. انا كي بديت نشوف في les quantités كنت انا هذو كيف راح نقطعوا كاطو ونشربوا به قهوه. خلطت هذوك الزيت والفرينه مع بعض حتى كما كتشوفي ولات عجينه. زدت عليهم الصفر تاع البيض، ثلاث حبات تاع صفر بيض صفار، حطيتهم بالحبه بالحبه. حطيت الابيض حطيته de côté والاصفر زدته على هذيك العجينة، وزدت معاهم نص ثاني كاس اتاي حليب. كما كتشوفي وخلطت مليح، خلطت بال fouet bien. بغيتي ديري batteur ديري batteur، انا لهنا درت غير بال fouet حتى ولات معايا la préparation homogène، حتى ولات نيشان متجانسة العجينة كاع متجانسة. حطيتها de côté وجبت هذاك le blanc d'œuf الابيض تاع البيض، خبطته مليح ومن بعد عاود زدت عليه نص كاس ثاني تاع اتاي تاع سكر. كما راكم تشوفوا نهضروا غير بالنص برك، ملي tellement قليله قلت لك ما امنتش، هذاك علاه بغيت نجربها هكا quantité قليله وحبيت تصغار خير. نص كاس السكر و لا عندك batteur وضربيه في ال batteur خير، هكا كي يطلع حتى يولي en neige. زيدي عليه مغرف صغيرة تاع قهوة تاع ليمون citron، وخلطي مليح، خلطي خلطي حتى كيما كتشوفي تولي عندك يولي طالع طالع وشاد روحو. نبدا نزيد فيها على هذاك ال mélange تاعنا تاع الاصفر تاع البيض والفرينه، نبدا نزيد فيه غير بشوية ونخلط غير délicatement غير بشوية. نسيت ال vanille، la vanille نسيتها في ال début، راني نسيتها ثاني دوكا في الهضرة. زدت ثاني la vanille قدامنا، نبدا نخلط الابيض تاع البيض، خلطتها مليح وبديت نخلط هذاك ال blanc غير بشوية ب la spatule باش ما تطيحش معانا la préparation تقعد هكاك هشيشه. خلطت مليح. هنا راني مسرعة la vidéo ذاك على راه يبان لك بالخف. ومن بعد درتو في poche à douille، فرغتو في la poche à douille باه تسهل عليا من كي نبدا نحط في les caissettes العجينة. جبت ال plat تاعي هذاك اللي وجدناه من قبل تاع les caissettes. هي normalement les caissettes الكبار تاع madeleine يجوا حبات غاية. هنايا قلت لكم بغيت نجرب، اني نجرب معاكم. La décoration شوف كيف درناها، décoration marbrée. هنايا العجين ديت غير مغرف تاع عجين، زدت عليه الكاكاو ودرتو فيه poche à douille، وبديت ندير فيه دوك les traits كيما راكي تشوفي les traits هذوك درتهم tout autour كاع صاير داير، وبال cure-dent مشيت غير من الفوق برك. درت الحبات تاوعي كاملين، درت لهم ديك العجينة تاع الكاكاو، ومن بعد بديت نصنع في الوردات des cœurs، هذو مش ورد. بغيت نجرب اليوم نطيب في نسيتها كاع، نسيتها l'appareil تاعي اليوم، قلت نجرب نطيب فيها على هلا في ال air fryer تاعي، هذه تاع les années 80، années 90. ريقلتها على الكيك كما راكي تشوفي، دارت 11 دقيقة في 190 درجة. في الكوشة نتيا في ال four ديري 180 درجة وعسيها 10 دقائق وعسي. تنفخو، ما طولتش وبداو تنتفخو parce que 11 minutes ماشي حيه. بالخف درت لهادو، بعد عاود درت الزوجين درتهم في moule شوية كبير. هاي كملت صاي راهي تصوني، جبدتهم شوفوهم كي جاو منتفخين. هنايا ما طولتش عليهم، كون خليتهم غير شوية هكاك باش يشدوا رواحهم، parce que فخرجتهم فخرجت النفس. Prochaine fois ان شاء الله نطيبهم في ال four، ما نطيبهمش في دي l'appareil. جا الشكل تاعهم شباب وجاو هما في رواحهم، البنه حتى البنه وجايين éponge. شنو نقول لكم، ال madeleine يتباع برا، madeleine اللي يتباع برا جو حبات صغار ويجو هشاش بزاف، éponge كيما l'éponge. وكتشوفوا كي نقسم الحبة كي دايرة، كاين الحبات الكبار وحبات شوية صغار، هذه اللي شوية كبيرة. طابت، شوفي كيفاه كي نقسم الحبة كي تقولي éponge كي خفيفة خفيفة، تقولي éponge كي تقسمي فيها. J'espère que عجبتكم la recette ان شاء الله، وتشاركوني في تعليقاتكم. ما تنسوش ال partage و à la prochaine ان شاء الله.